يطلعوا عند اختك واجيو نتوما موراهم. انا ما حرمتكمش من خوتك، انا ما حرمتكش، لا انت ولا اي واحد ما حرمتهم من خوتك. دابا خليهم بنتي حتى لغدا، حيت على ما يديروا سوايع. اجي انت وباك وجيبي معاك اختك، بكم ثلاثة، وجيبي معاك اختك وسيروا ديو الدراري من المدرسه، من باب المدرسه. قطعهم المراة اللي كتساعدني فيهم، قطعهم من يديداتهم وجايباهم، حيدهم من المراة من يديها، نطروهم ليها بواحد قلة الادب، بحال اللي باغيين يتريشوا معاها وواحد قلة الادب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، الأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شفتوا عاوتاني بدا الفيلم، عاوتاني رجع المسلسل سامحيني بوكريشة وسعاد. والله ما عندكم عقل، كتلعبوا بولادكم، كتلعبوا بولادكم. سمعوا شنو كتقول سعاد. جا داهم من باب المدرسة، هو عاوتاني خرج قال ليه لا ما ديتهمش، ما عندهمش الامتحانات، منوضين الحيحة على هذا ودي الوليدات كرفستوهم. لا حول ولا قوة. ونطروا لهاد الدراري ما يقولوا شكرا وسمحي لنا الشريفة والسلام بعدا، وواحد الصواب وواحد الابتسامة في الوجه، وياخذوا الوليدات كاع على الاقل بواحد الطريقة زوينة. لا، نطروا الدراري المراة من يديها وداوهم بالسيف على المراة. والدراري عندهم السوايع. علاش عندهم السوايع؟ حيت عندهم امتحانات نهار الاثنين، حيت باش يراجعوا. علاش ما قلت لهم خليهم حتى الغدا باش هاد النهار يكونوا مراجعين دروسهم قاعدين امورهم، واحد 3 سوايع وهما جالسين. عاوتاني الادسنس الاخوان خدام، بوكريشه وسعاد عاوتاني الادسنس خدام، خرجوا في دروسهم وكيقادوا اموراتهم ديال نهار الاثنين، على الاقل يكونوا مستعدين نهار الاثنين الامتحانات ويراجعوا الوليدات، المهم يجيبوا نقطة زوينة. داكشي علاش انا قلت خليهم حتى الغدا. هما حرموهم السوايع، داوهم من الغرام يديها. انا كنت عاد عواله في الليل، غندوش لهم وغنقاد ليهم وغنلبس ليهم، ولا غد ليه يدي وليداتو لابسين هكا تبديله. ايوا صافي يا سعاد خليه يديهم، راه هو بينهم، دوش ليهم، حك ليهم، فركهم، ونقاهم. ولا نتوما بغيتو هذا يعمار، بغيتو بصدام يعمار، يلا زيدوا يخرجوا بها الخروج، حيت راكم عارفين اخر الاسبوع الدراري عاد كدوشي ليهم. واش نقول لكم، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله. الا حسبي الله ونعم الوكيل فيكم كاملين، كتلعبوا بهاد الوليدات مساكن، كتلعبوا بولادكم، لا حول ولا قوة الا بالله. حتى داك بو فخاد بو ضلوع تا هو ما قهروش الحبس، خارج تا هو، الله يجعل السلامة. ونعم الوكيل. ها الولاد جلسوا بلا سوايع، ما عندوش خرج من الحبس مجاهد، ما خرج من الحبس مجاهد، الله يحفظ. هتقولوا عنده غيولد عنده 9 شهور. ويلي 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 ويلي، اش هاد الروينه عاوتاني الوليدات الادسنس كيعمر. يلاه زيدوا. ديال كيفكر ان الولاد عندهم السوايع. شنو الفرق بين دابا وغدا في الصباح؟ واش حنا حرمناك؟ عندك انت كي كانت الحضانة، عندي انا دابا عندي انا الحضانة، انا دابا راه كيعطيوك نهار في الاسبوع، نهار في الاسبوع ديال الحد، تجي في الصباح تاخذهم مع 8 الصباح وترشحهم مع 5 العشية ولا 6. شوفي بلا ما تقولي يا سعاد الحضانة ولا الحضانة ولا بغا بصدام ويعمر، او انتيا كتخدموا بولادكم، واصلا حلفوا حتى يخليك بوحدك، غيديهم كاملين كما دا البنات غيدي الوليدات. غيكون عندك حق في نهار جاي زعما تديهم، يعني داكشي اللي قلتو انا ما خصوش يطبق. قلت كان انت الغدا لا ما خصوش يطبق، خصك تطبق انت داكشي اللي بغيتي انت، وداكشي باغي انت المشاكل والفضائح، وباغي تطلع بالدراري وباغي تخدم بالدراري. عافاك راه خصك تخلي الدراري بعاد على هادشي هذا. شوفوا شنو هادشي راه داروا في programme قبل ما يخرج من الحبس. فضحاتو بنتو، قالت ليه بنتو واش بغيتي، قال لي غنبدا نخدم بهادو وهادي، قالت ليه بنتو بغيتي المشاكل انا غنتبرى منك. هادشي راه معروف، بوكريشه بايع بناتو، بايع شرفو، واكل دمو، واكل لحمو. كنخدم بالمشاكل ديال الدراري. شوف انت منين بديتي غادي بالمشاكل ديال الدراري، كتهضر على الدراري. انا ديت الدراري، انا باي الدراري، انا اللي ولي امر الدراري. ولي امر الدراري كيعرف الدراري، كيعرفهم، كيتهلا فيهم، كيكسيهم، كيشري لهم، ماشي كيشوفهم مرة في 3 شهور 4 شهور ويضحك عليهم شي تخربيقه ويقول لهم تهليت فيكم. خصهم يصونهم من A ل Z، ماكلتهم، مشربهم، ملبسهم. شوفي من ابتداء من دابا غيبدا يديهم باش يدير المشروع ديالو، غيديهم من اي حاجة، من اي حاجة، من نفقتهم، من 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 من, من بزاف الحوايج. ماشي محلة الدجاجة بلا. واش نقول لكم، هو حرمهم السوايع الوليدات تبارك الله. كنت انا يا عرفتي جبتهم من عنده قسما بالله الا الولد نحطو كان كيجيب جوج في الاول، جوج كيجيب وعلاه نتوما كتحطوا وليداتكم قدام الكاميرا وبغيتوهم يجيبوا لكم المعدل زوين؟ راه لاباس باللي ما جاب الصفر، لاباس جاب داك جوج. بايع شرفو واكل دمو واكل لحمو. ويلي على هاد بوكريشه سميتو في الامتحان الولد كنت كنحطو في الاول ما كانش كيجيب كاع النقطة في مرة، ودابا الحمد لله اللي جاب لي واحد النقطة تبارك الله. انا بالنسبة لي الحمد لله امين. خرج في الحبس برابرو قداش الله يجعل السلامة. خرج في الحبس كي العجل بحال هكا كيوكلوها الشمندر. والله. يجعل السلامه، الله يجعل السلامه. وخارج جاعر، الله يحفظ. وفواحد التحسن زوين، احسن من اللي كان، احسن من اللي كان. وانا معاه والسوايع، وكتجي استاذه الدار ونوليو نتقعدوا عند واحد الاستاذه، نمشيو عندها الدار، يعني منوع يدير هاك وهاك. ديه انتو وقرية، هو غيجي نهار السبت ويديهم ويحطهم قدام الكاميرا، يطلع بهم اربعة الفيديوهات، خمسة الفيديوهات، يحطهم لك عاوتاني. سير قريهم ثاني السيمانة وخلصي المدرسة وديري كلشي، نهار السبت ثاني ها هو عندك. وانا كندير السوايع هنا وهنا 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 باش الولد يقرا. هو ما عارفش هادشي هذا، عارف هو غير يتزعزع ويجي الدراري، يدي الدراري بواحد الطريقة فوضويه. en plus الولد امين ادم تبارك الله، عاوتاني بقيت تبارك الله. اكسيون كيمشي ليها يا الاخوان. ان شاء الله ملك الحمد من الاوائل في القسم تبارك الله، وانا اللي كنساعدهم، انا اللي كنساندهم، انا هي كلشي ديالهم. يحسب داك الولاد انا ما عنديش اساس، انا نقطع اللي من الكبده ديالي. هذوك الولاد راه خارجين من كبدتي، خارجين من صارني. هو راه كيهضر غير فمو، ولكن تطبيقي كيطبقوا بواحد الطريقه، عنده الداعمين اللي كيدعموه باش كيطبق التطبيقي، حيت هو مطمع الولد. الولد ملي جا عندي ديك السيمانة باش يزور باه، جا كيهتم. سمعوا شنو باش مطمع الولد ملي كان عنده ديك السيمانة وبغيتيه نتوما يقرا. بال portable ديال مليون ونص. الولد مشى عند باه، جلس معاه، جلس معاه. الولد عنده 13 عام ولا 12 عام، وطمعوا باه وطمعوا بوكريشه ب portable ديال مليون ونص. واش بغيتوه نتوما مازال يقرا؟ بغيتوه مازال يرجع عند مو؟ هذا راه بسيف غيمشي عند باه. لا حول ولا من نهار اللي جا قوة الا هذا راكم عارفين يزور باه، باه ولا ما يشوفش باه، هادشي راه من الحقوق ومن الواجبات خصو يكون. وصيفطو عند باه، والولد جاي كيهترف: بابا يشري التليفون ديال مليون ونص، شري التليفون ديال مليون ونص. واش الولد غيبقى في عقلو شي قرايه؟ والله ما يبقى فيه والو، ما غتبقاش لا فيه لا قرايه لا مولا يبيه. والدري سمع portable ديال مليون ونص وانتم بغيتيه مازال يقرا، ما يمكنش، لا يعقل، لا يعقل. واش الولد غيبقى ينتبه ملي يبقى مليون ونص؟ واش الولد، واش انا عارفه، راه عارفه هو بمالو الخاص ما يشريش تليفون مليون ونص، شي واحد كيدعمو على هادشي هذا. راه الفتنة ديال الشتات، ديال الشتات الاسري، وحق الله العلي العظيم. وهاد الفراشة تكون والولد ساير مسكين ويتحلوا عينيه هكاك. كاع نشريو ولادنا portable ديال 1000 درهم، 1500 درهم، غير ديال باش يلعب غفي، ولكن نعطيو له غير وقت العطلة، غير وقت الوقت اللي وقت الفراغ، وقت العطال، في العطال ومازال ويتراقب. صافي سالا القراية، ماشي نطمعوه على اساس انه يسمع الرضيع شي حاجة ما اكثر باش يسمح فمو، يسمح فمو اللي باغا له القراية وباغا له مصلحته وباغا له ينتبه، ما تاجرش به مو اللي ما تاجرش به، ما تخدمش كاع التجارة باش به فلوس وتشري الحيوط وتشري الطوموبيلات. حصل الاخوان والاخوات، سعاد خرجت مكشكشه، خرجات. والدري سمع portable ديال مليون ونص وانتم باغيتو مازال ولا لاباس ملي رجع عند مو. الله يستر. هاد بوكريشه ما بغاش يدير عقلو، وضرب عامين ديال الحبس ومازال ما بغا يدير عقلو. خرج ثاني كيحط وليداتو في الكاميرا وكي كيطاجب وليداتو عاوتاني. والله يستر مع هاد شجرة الزقوم.